هاد الفيديو غتكون فيه واحد اللعبه بسيطه بزاف، اي واحد فيكم يمكن ليه يديرها. خصو غير لي كارت كيف ما كانوا وغيدير هاد اللعبه. نخليكم دابا مع اللعبه ومن بعد ندوزو ليكسبليكاسيون. اختار اي كارت بغيتي عادي. شوفوا الرجل هاي شوف هاي مزيان. راها غنشدها غنخشي في الميليو ديال لي كارت هنا عند المسلات ياك غنزيد المسلات مزيان. وي غنزيد ندير واحد اللعيبه. دابا غندير واحد المانيبيولاسيون في الشكل، غنشد لي كارت كاملين وغنخربقهم كاملين. شوف كاملين غنخربقهم. الا جيتي تشوف غتلقى جهه مقاده وجهه مخربقه كامل بحال يد بحال هكا. قرب هذا غنحط لي كارت هنا، حط فوقهم اللي تباع. وريك مزيان وريك مزيان، ما يمكنش تقاد. زيد ورا زيد ورا وريك مزيان. يلا غنحيدو هادي حيدي غنشدو هاد لي كارت هادو اللي كانوا مخرقين غنقلبو غنشوف. شوف مزيان غنلقاو لي كارت تقاد. والله حتى كانوا والله حتى كانوا مخربقين والله حتى شوف مزيان غنلقاو كلشي مخربق الا كارطه وحده. كاين الله يتكلم. دونك لعبه سهله بزاف، اي واحد فيكم كيف ما كان يمكن ليه يديرها. فقط خصها دي تكنيك بساط اللي غنتعلموهم في هذا الفيديو. دونك اول حاجه كنبداو بها هي كناخذوا لي كارت وكنعطيو داك الشخص اللي قدامنا يختار اي كارطه بغا من هاد لي كارت كيف ما كانت. كيختار مثلا هاد لا كارت انت ما كتشوفهاش مزيان. من بعد كتاخذ من عنده لا كارت وكتخشيها في الميليو ديال لي كارت. كيفاش كنديرو هنا باش نخشيوها؟ هنا فاش كنخشيو لا كارت في الميليو ديال لي كارت خصنا نكونتروليوها. كيفاش كنديرو؟ كناخذوا الميليو ديال لي كارت اي بلاصه بغيتي، كتحط لي كارت هنا مزيان، كتخشيهم بهذه الطريقه، ما كتخشيهمش مقادين بحال هكا، وكتدفع لا كارت مزيان بهذا اليد بحال هكا باش هو ما كتبانش ليه. من بعد كتخرج من هنا لا كارت. فاش كتخرج من هنا لا كارت كتكونتروليها بالصباع الصغير. الصباع الصغير كيتحط فوق لا كارت هنا شي، وكتخشي صبعك هنا في هذه البلاصه هذه ديال لي كارت، يعني كتولي مكونترولي لي كارت بحال هكا. هذه هي لا كارت ديالك مزيان. دونك كتولي عندك الجزء الاول والجزء الثاني اللي فيه لا كارت ديالك. غنعاودوها. كناخذوا لا كارت ديالنا خشيوها من القدام ديال لي كارت بحال هكا، كنعوج لا كارت وكندير لها كنكونتروليها بالصباع الصغير بهذا البوزيسيون. كنحط الصباع الصغير وكنوريك لتحت اوب صافي تكونترولات. من بعد كنقاد لي كارت عادي بحال هكا مزيان. دونك ها ما تكونترولات من القدام، ولكن من اللور من هنا تكونترولات، ولكن من القدام كتبان لي كارت عاديه. دونك من بعد شنو كندير؟ كناخذ هذا الجزء الفوقاني كنحطو فوق لا طابل وكنحط فوقو الجزء الثاني. هادشي كامل اللي درت باش خليت لا كارت ديالي الفوق مزيان. غنعاودوها. كناخذوا لا كارت شوف بهاد البوزيسيون، كنكونتروليها بيدي، كنحط الجزء الاول وكنحط الجزء الثاني مزيان، كتولي لا كارت ديالنا الفوق. من بعد كنضمسوا لي كارت بطريقه اخرى، كنشدهم بهاد البوزيسيون هادي وكنجر لا كارت الاولى بوحدها اللي هي لا كارت ديالي، وكنلوح لي كارت الاخرين بحال هكا بالزربه باش تبقى لا كارت ديالي هي الاخر. غنعاودوها. كنشد لي كارت كنجر لا كارت الاولى هكا وكنلوح لي كارت الاخرين مزيان، كتبقى لا كارت ديالنا هي الاخر. من بعد فاش كندير هاد المانيبيولاسيون هادي كناخذ لي كارت بهاد البوزيسيون وكنحاول نضغط عليهم شويه غير شويه، ما كنعيقش قدام داك الشخص، كنضغطهم شويه خصهم يعواجوا شويه بحال هكا يوليو بحال هكا مزيان. من بعد اما ولاو عوجين شويه من بعد كندير ديك الطريقه اللي قلت لي انا غنخربق لي كارت. كيفاش كنخربق لي كارت؟ المهم لا كارت ديالنا هي الاخرى باش نعقلوا كيفاش كنخربق لي كارت. بهاد البوزيسيون هادي كنشد شويه ديال لي كارت وكنقلب هك وكنعاود نرد هكا. هنا الا جيت كنخربق راه كنخربق غير جوج الجوايه هك هكذا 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 هكذا. فاش كنسالي كنخلي لا كارت ديالي الاخرى بوحدها في يدي وكنحطها ديما الفوق. لا كارت ديالي كتبقى بوحدها في يدي وكنحطها هي الفوق مزيان. دونك ديك التنيه اللي تنيت قبيله فين كتنفعني هنا باش كتخلي لي لي كارت مفرقين. فاش كنجيو نوريو لي كارت كنوريو هاد البوزيسيون هادي كنقولوا هنا لي كارت مقادين، وكنوري ديك التنيه اللي كنت تنيت هنا راه لي كارت مخربقين. هما راه ماشي مخربقين، هادو كاملين مقادين اللي لتحت وهادو اللي الفوق كاملين مقادين مزيان. دونك كنوريه من هنا كنقول لي كارت مقادين، من هنا كنوريه كنقول لي كارت مخربقين. فاش كنوصل هنا كنقول لي كارت مخربقين اش خصني ندير؟ خص هاد الجزء كامل يتقلب بحال هكا. كيفاش كندير؟ كنقول لي هادو مقادين هادو مخربقين هادو مخربقين بحال هكا، كيكونوا بحال هكا كنقول هادو مخربقين وكنردهم بحال هكا بهاد البوزيسيون مزيان.
وكنحط ليه كارت ولا كنعطيهم ليه في اليدو، كنقول له ورك على لي كارت فقط للتمويه. مزيان كيورك على لي كارت مزيان، فاش كيورك عليهم كنقول ليه دابا نقلبوا لي كارت ونشوفوا. فاش كيقلبوا كنلقاو كاع لي كارت مقادين الا كارته وحده اللي هي لا كارت ديالو. مزيان دونك هنا الكود فين كاين في هاد القلبه. فاش كنقلبوا لي كارت بحال هكا باش نوريكم باش تعرفوا، هاك وهاك، هاك وهكا، هكا وهكا، والاخرى كنحطها الفوق. فاش كنقلب هاد البوزيسيون اش كيوقع؟ الا جيت شديت من هنا اش غنلقى؟ نحيدو هادي، غنلقى هاد لي كارت كاملين مقادين وهاد لي كارت كاملين مقادين، غير محطوط جزء فوق جزء. انا شنو كندير؟ لا كارت ديالي كنحطها هكا الفوق، من بعد كنقلب هادو هكا، اش كيوقع؟ كيوليو لي كارت كاملين تقادو الا لا كارت وحده اللي كنتي حاط الفوق. مزيان هادي هي القالب ديال اللعبه فين كاين، واضح؟ دونك اللعبه سالات هنايا سهله بزاف، اي واحد فيكم كيف ما كان يمكن ليه يديرها. فقط هاد لي تكنيك اللي وريتكم يتعلمهم. الا عجبك الفيديو خلي واحد الكومونتير ودير سبسكرايب للقناه ديالنا. تهلاو ليا فراسكم، نتلاقاو في فيديو. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديدنا إن شاء الله.